السلام عليكم. لك يا سلام عليكم، لك ابنكم قتل اخويا، قتل اخويا ابنكم. اليوم اجبر اليوم. شكو؟ لك وينه مشعل؟ مشعل وينه؟ مشعل اللي يشتغل بالمستشفى وينه؟ ها؟ لك يقول لي لك شنو الفهاوه؟ لك مشعل وينه؟ ضروري؟ لك قتل اخويا ويقول لي ضروري، وينه مشعل؟ اني مشعل. لك انت مشعل، انت التافه اللي قتلت اخويا سعد. انت اخو سعد؟ اي اخو سعد. انت رعاد؟ لا حول ولا قوة الا بالله. ايه. لعد وين وعاد؟ وين معاد؟ وينهم لعاد؟ لك احكي وياي فهمني شلون قتلت اخويا سعد؟ ها؟ لك يا احكي شلون قتلت سعد؟ مو اني دزوني بالصيدلية. ايه؟ اني افتريت الدنيا كلها. ايه؟ وصلت للصيدلية. ليش افتريت الدنيا كلها؟ لك دزوك على دم، روح جيب دم من مصرف الدم وتعال. ها؟ لك يقول لي لك قتلني، موتني موتني هذا موتني. صدق اني ليش افتريت؟ ليش افتريت؟ والله ما ادري. لك المن اسال لعد؟ انا مو وصلت هناك. ايه؟ للصيدلية. ايه؟ صفنت. ايه؟ قلت شي ويا روحي. ايش قلت؟ هاي شنو؟ والله نسيت على شنو دزوني. وراح تسوي؟ رجعت لهم. ايش لقيت سعد ايش بيه؟ بعد له شوية ويموت. وش سويت؟ قالوا روح جيب له دم. ورحت جبت دم لو لا؟ ايه افتريت الدنيا كلها، يلا وصلت للصيدلية. لك يا ابني ليش تفتر الدنيا كلها؟ قبل على مصرف الدم وتجيب دم. اي صدق ليش افتريت الدنيا كلها؟ بعدين شافني الطبيب قال لي بدربك جيب مغذي الوحيد. يا وحيد هذا؟ ما تعرف وحيد؟ لك ما اعرف شي عرفتني. اخو فريد، ادلك بيتهم اذا تريد. وصار؟ رجعت. ليش؟ غير جبت المغذي. اي غير تودي الدم لعد السعاد، وديت له مغذي ليش؟ ليش هو سعد راد دم؟ طبعا راد دم. لعد من هذا مات خطيه. لعد انت الدم وين وديته؟ وديته الوحيد. لا حول ولا قوة. بس لا مات هذا خطيه. خرب حظي الاسود طاخ، خرب حظي المخلص شحن. هو انت العالجت وحيد؟ اي هو العالجه هو. رجال المساكين يعالج ابن عمي ويروح من ايدي. لك انت شلون تجيب له الدم بدال المغذي؟ السلام عليكم. لك يا سلام، لك انت شلون تجيب له الدم بدال المغذي؟ انت اخو من؟ لك انا اخو وحيد. انت سعيد؟ لك شو عليك انا منو اليوم اكلك اكل، اليوم ادز وجهك سفري، لك وحيد راح من ايدي. يعني انت اخو وحيد؟ ايه. لعد وين مجيد؟ والله هذا ايش تحكي وياه؟ لك ماما قل لي شلون مات ابن عمي، شلون راح؟ ليش هو مات وحيد؟ ايه لك مات. وانت شو بسرعة جيت؟ لعد وينها سيارتك؟ لك انا عندي سيارة، وين عندي سيارة؟ لك انا جيت بكية بيها 6 مساء الحين، و3 يدخنون و2 يحجون بالسياسة، تقول لي عندي سيارة؟ لك لو الله خالقني جبن مثلثات ولا هاي العيشة. ليش عود جبن مثلثات؟ لين يحطوه بالثلاجة وما حد ياكله. تخلقت لك.